جينا لكم فيديو معكم ادم بقالي. اللي عجبته يدير like، اللي ما عجبتوش ينطح راسو على الحيط. كنا نعدلو مع ال train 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 ولا هاد في الترند في الفيل. جبنا لكم ترند. ترند في صدعتونا الراس ديالنا. عندنا هنايا المهم ما عرفتش فيلاديليا. المهم هي هذه. المهم نتوما عملوا اللي بغيتو. عندنا هذه وعندنا هاد الشيبس هذه وعندنا الفلفل ضروري تنقيوه من داخل. الله هذه هنايا شوف تيجيني في شكل الريحة غريبة هادشي. واش هادشي اللي بصح الناس عجبوهم. حنا ادم شنو عتقول؟ انا عقول حق الا زوين لا الحمر. بقى انا وادم. نجربو شوفوا كيفاش كتجي. يلا بسم الله. ما عجبكش صراحة بشكل واحد طيبة. واش بس عليك كذبش عليكم، انا كنقول الصراحة واللي عيقول الصراحة اكثر هو ادم. انا ما عجبنيش. تينا افيح تانت ريحه اخنز تقاشر. انا اول حاجة انا كيبان لي هادشي الحيوانات. المهم هاد الترند كنقول لكم انا وادم اخيب واحد.